السلام السلام. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله توكلنا على الله. خوتي خواتاتي، اليوم جيت نشارك معكم غريبيه البهله اللي معروفة عند كلشي وكلشي كتعجبو وكيحماق عليها. طريقه جد جد سهلة وكتجي رائعة مشققه، كتجي بنينه بزاف وبمقادير بسيطة. عندنا 500 غرام ديال الطحين، نص كيلو ديال الفرينة ديال الحلوى، عندي 125 غرام ديال الزبدة دائبه، عندي كاس ديال الزيت، عندي كاس ديال السكر اللي طحنته شوية، وقبيصه ديال الملح بطبيعة الحال ما تنساوهاش راه درتها مع الطحين. عندي كاس ديال الجنجلان وهي 125 غرام، حتى هو مطحون ماشي مطحون بزاف غير بحال مهرمش. وعندي كاس ديال اللوز 125 غرام اللي محمر بالقشور ديالو، وحتى هو مطحون ولكن ماشي مطحون بزاف غير مهرمش شوية. عندنا معلقه صغيرة ديال القرفه، وعندي خمارة من فئة 15 غرام. غنضيفو النواشف مع بعضهم ونخدموهم بهاد الطريقة حتى يندمجوا. ساهله وكتجي رائعة. وما كنضيفو الزبدة اللي عندنا دايبه حتى هي كنخلطوها مزيان حتى كنحسو ديك الطحين كاملة تلبس بها بهاد الطريقة كما كتشوفوا كيف ما كتوضح الصورة. غندوزو نضيفو ديك الزيت ديالنا وغنخلطو مزيان حتى تندمج مع الطحين ومع العناصر. خوتي ما غنحتاجو لا ندلكو ولا نديرو نبقاو نستناوها ترتاح ولا والو، غنديروها بواحد الطريقة كتجي رائعة وكتوجد بسرعة. غنجيبو الحكاكه اللي كنحكو فيها بطبيعة الحال البصله اي حاجة هادي، وغنحكو الغريبيه ديالنا غندوزوها كاملة بهاد الطريقة كما كتوضح الصورة في ديك الحكاكه. ساهله وكتوجد بسرعة حتى نساليولا كاملة بهاد الطريقة كيف ما كتشوفوا. ما تحتاج تدلك ولا تخليها ترتاح ولا كتوجديها في نفس الوقت. من بعد ما سالينا الغريبيه ديالنا دوزناها كاملة في الحكاكه وجمعناها، دابا غندوزو باش نشكلوها. واخا تبان لكم اخوتي هيداك انها ما مجموعاش، ولكن راه كتجمع بهاد الطريقة. جمعوها وراه كتجي غزاله بزاف كيف ما كتشوفوا. انا درتهم صغارين شوية والقياس كيبقى حسب الرغبة، واللي بغى يوزن يوزن. انا ما وزنتهاش، كندير عيني ميزاني. كنشكلوا غريبيه ديالنا كيف ما كتوضح الصورة، وكلشي كتعجبو هاد الغريبيه وما يمكنش يدوز العيد بلا ما نديروها. كنجمعوها بهاد الطريقة كيف ما كتوضح الصورة، سهلة بزاف اي واحد يقدر يديرها. من بعد غنشكلو نعمرو الصينية ديالنا، غنديوها للفران. الفران عندنا سخون وغنقصو عليه وغنديرو عليها العافية من الفوق حتى تشقق، وغنطلعوها طيب من التحت. كتشوفوا كيف ما كتجي بعد ما طابت كيف مشققه ومحمره ورائعة بزاف. هانتوما كتشوفوا النتيجة النهائية كيف جات، راه الصورة كتوضح نفسها. الصراحة جات رائعة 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 بزاف. بلا صينية ديال البهله بلا والو، في الصينية عادية ديريها كتجي رائعة بزاف. اللي داقها عندك يقول لك اعطيني المقادير. والى عجبتكم ما تنسوناش من لايك فضلا وليس امرا، ونتمنى تجربوها بهاد المقادير.